فقط شعار. أحيا الاستقرار. No violence, no violence, no problems. ChatGPT ركب الأفراح وجامو الدار. مرة نية مرة حجار، ساعة صاحب وساعة غدار. وهلا بارد. No problems, no problems, no violence. No problems, no problems. ChatGPT ركب الأفراح وجامو الدار. مرة نية مرة حجار، ساعة صاحب وساعة غدار. وهلا بارد. No violence, no problems. كل يوم إسلام عارف وحط الكل مطول بال. يا يخرج منا يا لو ماسك يا يرجو زبال. No violence, no violence, no violence. ليه تخرج من القلب تهرب للقلب. C'est pas la peine insister. في نهاية المطاف انتهى كل شيء. يبدو أننا وصلنا بعد فوات الأوان. لقد تم إبادة قبيلتي بأكملها، فلم يبقى أحدا ليشهد على وحشية جرائمهم. حرام علي قتلوا كاع أهل القرية. هذا المشاهد داني شايفها وعايشها مليح. غزة، جباليا، النصيرات، قاع فاتوا على هذه المحرقة في بلادي. إسلام، يبدو أن كل شيء قد انتهى هنا. تستطيع العودة إلى عالمك. تمنيت أن ترافقني في هذه المعركة، واخترتك لتكون رفيقي في خوض غمار هذه الحرب، لكن يبدو أننا وصلنا متأخرين جدا، ولن نتمكن حتى من معاينة الأضرار. أنا هنا يموت قاسي، والله خطوة. ماذا؟ غزالة، ما نتحركش منا حتى نقضي على الكلب تاع شي صابين. لكن كيف السبيل إلى ذلك؟ أنا حفظت الدرس من حرب اليهود على قطاع غزة، أنا عارف تندير. المهمة أضحت مستحيلة يا إسلام. أرجوك عد إلى موطنك. لا أريد أن أتسبب لك بأي أذى. يا البهلولة، أنا جزائري، والجزائري ما يهربش، يا يموت يا ينتصر. ترى ماذا يدور في رأسك؟ نفتش أرضكم قنت نحاول نمشي في كل الأماكن مشان نجمع أكبر عدد من المقاتلين. لن تكون وحدك، ستكون مدعوم بفرقة خاصة من وحدة الظل، هي من ستتكفل بإيصالك إلى مكان المقاتل الأنيق. شوفي، ما تتبعني لا فرقة الظل لا فرقة الخيال، غادي نمشي وحدي. ما تزعفيش مني، بصح نظام التعقب الاستخباراتي ستارلينك يسمى ملياردير إيلون ماسك راه مفعل حتى على مستوى عالمي، ومانيش باغي نكون السبب في إضرار برجال المقاومة. ماذا تقول؟ أيعقل أن تكون التكنولوجيا البشرية متفوقة إلى هذا الحد؟ واه، تفوقنا غير في تبيليس. المهم تجي تنقولك غزالة، حظ سعيد وملاقاة رحمة. إسلام، كن حذرا من رجال شيصابان. أنا والله ماني خايف من صابان، أنا جايب معايا تراب الروانات، نخاف من إيلون ماسك. ما بقي إلا أن أقول وداعا، أما أنا سأتحرك شرقا. غزالة، كوني قوية وصبورة. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمد رسول الله. رافقتك السلام. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. على حسب رسالة غزالة فأنت هو إسلام الإنسي. أنت الجني جالد بن ظل صاحب عنترة بن شداد. نعم، ذاك هو أنا،
لما كانت لقبيلتنا عز وجاه ونسب. وأعتذر لك لتأخري عن الموعد، فكل الأودية أصبحت مراقبة بتنانين الكواد كابترز. لقد أضحت تحركاتنا صعبة ومحسوبة جدا. على بالي باللي تنانين كواد كابترز راهم قابضين قعسمة، ولو كان مشي خاوتي الجنون تواجب الخانوقة الله يكسر خيرهم ما شكيش نوصل عندك. أصبحت السماء ملكهم السيد إسلام، فتحالف شي صبان مع تنانين الكواد كابترز الغريبة والجن الطائر صعب علينا الحركة، كما أعلن علينا حصار الإبادة أيضا. لا ماء لا أكل، ممنوع التحرك. خليها على ربي، وكما جيت خويا مقاتل الآنقة. أطفالنا يموتون أمامنا ونحن عاجزون على فعل أي شيء. سنقاتل ونربحهم إن شاء الله، لأننا أصحاب القضية. حان الوقت يا إسلام، بدأت حشود المقاتلين تتوافد أسفل التلة، فمن الأجدر أن تلقي عليهم كلمة لتشرح لهم خطتك ورؤيتك المستقبلية. سأنزل معهم الآن لأترك لك شرف إلقاء الكلمة. حظا موفقا يا صديقي. أبو اللعبة خشين يا وراه جيشي قارع فيك التحتير. ومن بعد أنا حفيد أمير عبد القادر وابن باديس وأحمد زابانة. بسم الله. يا معشر الجن سمعوني مليح جيت نقولكم، مش عيب عليكم 22 قبيلة عازية باش تدافع على قبيلة واحدة أبيد نسلها واستبيح دمها، وما زلتم لليوم ساكتين. والمجرم شي صابان يحاول ينتزعها انتزاعا من جذرها. يا خاوتي أليس منكم برجل رشيد؟ قبيلة ابن مالك أبيدت أمامكم عن بكرة أبيها من طرف المجرم شي صابان، وانتما نورمال دايرين بيناتكم كيسان تاع الدم وتتفرجوا. واحد خاين واحد خايف، الآخر يطبع مع العدو. يا والله ما تربحوا، وإذا ربحتوا يربح خاين الصوم. يا معشر الجن حبيت نقولها لكم بالتالي، أنا إنسي، وحبيت نوصلكم واحد الميساج باللي الكلب تاع شي صابان راها خلاص تحالف مع المجنون تاع إيلون ماسك، ومشي غير أنا نقول عليهم مجنون، حتى ترامب قالها. ورغم تشوفوا بعينيكم التغيير اللي راهو صار في عالمكم، وفهموا باللي سمات تاعكم راها تعاملت بكواد كابترز، وكواد كابترز ما همش تنانين، كواد كابترز طائرة بدون طيار. إيلون ماسك عقد صفقة مع شي صابان وزودها بمنظومات وأجهزة متطورة، والنتيجة راكم تشوفوا فيها. حرب اليوم ولا تخوف، القصف والتقتيل ولا سهل، كل واحد فينا ولا مستهدف عن طريق عنوان الإيبي تاع دارو. رانا جربنا هذا الواقع للأسف في حرب قطاع غزة، وكان التقتيل ممنهج وليس عشوائي كما يظن البعض. أبيدت عائلات بالاسم واللقب عن طريق عنوان الإيبي. إيلون ماسك باع كل البيانات تاعنا للجيش الإسرائيلي. يا معشر الجن نفس السيناريو سينطبق عليكم، لأنه راه اخترق عالمكم بمنظومة استخباراتية يسموها ستارلينك. على هذا لازم عليكم تتحالفوا مع قبائل الجن وادي عبقر، وما بقالناش الوقت، لازم نتحركوا من ضرب.